أنا أول مرة أشوف إقبال رهيب جدا على وضعيات النوم. طيب، أنا دلوقتي هعمل شوية وضعيات نوم اللي أنا بصراحة بشوفها على أصحابي، بشوفها على أهلي، بشوفها يعني في معظم الناس. وبعد كده هنعمل الوضعية الصح اللي أنا أقدر أقول لك عليها إن أنت تقدر تنام عليها في أول نومك. يعني إيه؟ يعني إن البني آدم بيخش في حالتين نوم، بيخش في السليب العادي، تمام، اللي أنت تقدر تكنترول نفسك فيه، وفي حاجه اسمها ديب سليب ان انت ما تقدرش تتحكم في نفسك ولا تقدر تتحكم في وضعيات نومك. دي بقى انا ما اقدرش اقول لك عليها اي حاجه. تمام. هنعمل دلوقتي وضعيات غلط، وفي اخر الفيديو هقول الوضعيه الصح على كل وضعيه غلط هنعملها. اول وضعيه اللي هي وضعيه النوم او الناس اللي بتحب تنام على جنبها. هطلع دلوقتي انام. تمام. انت عارف ان انت ضاغط على كتفك وضاغط على رقبتك، فبعد كده في نص نومك انت ممكن تصحى بسبب تنميل ايدك. ابسط حاجه ممكن تعملها، شيل المخده التانيه اللي انت نايم عليها، حطها بالعرض تحت وسطك ونام. هتلاقي ايدك مستريحه، هتلاقي كل جسمك مستريح. والوضعيه دي شمال ويمين. بقى تاني وضعيه اللي الناس بتنام عليها غلط اللي هي الوضعيه دي. يحط مخدتين عشان يعدي رقبته. مفروض ان انت حاسس ان ظهرك مفروض، بس المشكله ان انت عندك 3 زوايا نسبه الدرجه فيها 45 درجه في رقبتك وفي نص ظهرك وفي اللور باك. يعني ايه؟ يعني ابسط حل للوضعيه الغلط دي، تجيب المخده تحطها تحت ظهرك خالص وتنام، او تجيب المخده التانيه تحطها تحت ركبتك وتنام. كده انت خدت ال3 زوايا صح. للناس اللي بتحب تمسك الموبايل وهي نايمه فبتعمل كده عشان تشوف الموبايل. طيب دي ملهاش الا حل واحد ومحدش يناقشني فيه. ترجع خطوتين، تعدل ظهرك، تمسك الموبايل. والنومه الاخيره بقى، 3/4 الناس اللي عارفه انها عندها مشاكل عارفه انه سبب النومه بتاعتها نومه البطن اللي هي النومه دي. او كده او كده او كده. طيب انت متخيل انت ضاغط على كل الاورجنز او كل الاعضاء الحيويه اللي جوه، فممكن ما تعرفش تتنفس، ممكن يحصل لك مشاكل. مش يعني بقول لك ايه او بقول لكم ايه، النومه دي غلط. انا اسف، حاول تتعود على النومه الصح او تنام على ظهرك. انا عارف انها عاده وحشه بس حاول تتمرن عليها. اشوفكم على خير.